1 2 3 روح كذا يلا. لا قل لي. السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جبكم map. اليوم معي ريان واسبز. يا هلا ايوه اصبر ما رقصناها، خلينا نشخص شوي مع بعض. يلا 3 2 1. انا يلا 1 2 3. وش بالطا؟ تناغم في تناغم في تناغم. هذا المقر السري اجتمع فيه 7 من اكبر مصممين العرب في ال creative، وقرروا بناء map مشترك ووضع كل منهم مرحلة يعبر فيها عن اسلوبه في تصميم مابات. طبعا هذا ال map مثل ما قريته قبل شوي، مصممين map 7 مصممين عرب في map واحد، شيء رهيب. اول واحد اللي هو حبر، كوتان، عزه، عسكري، نجنج، مدري مين، قلق، XD. طبعا في صراحة كم واحد اعرفهم، اللي ما اعرفهم عاد يعني يمكن قد لعبتهم map، بس اني ما العب لهم كثير صراحة. سلكوا اذا نسيت كم اسم يعني. هنا هذا الطاولة اللي قرروا فيها ان okay بنسوي ال map. والله حلوة، حلوة الفكرة. طيب وين نروح؟ okay يوتيوب WX7. متاكد هنا؟ زر وشيء تحريات. اتوقع مراوح. okay النار على طول ترسبنك ورا، وهنا ما يمديك تمشي. يمكن زر هنا، هذا زر. لا صدقني في شيء. ايوه بد. okay قدام. yep تم تصميم هذا ال level بواسطة عسكري. okay وين لقيت بد؟ بد على اليمين في الكراسي اللي قدام. okay هذا هذا ال level بواسطة عسكري. خلينا نشوف. okay هلا ابي اروح. ها اوه لازم اطلق على اليمين، على بالي اني اطلق على نفس الازرق. okay حلوة، تطلق على البرميل نفسه. ها yep. okay. طيب ثلج حلو والحق. لا روح دوس. حلو. اوه okay يا ساتر. okay لا امه مت السرعة عندي اخر شيء ومت. سقعت في جدار ولا وشو؟ لا قلت السرعة. okay GG. انا بنتظرك بالرقصه. اخر شيء بعطيها رقصه اللي ايوه يا هياط. رنج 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 رنج. okay تم تصميم هذا بواسطة عسكري. الشيء اللي بيصير بعد شوي فكرة حبر. okay يعني تعيين فيها. طيب هل هي كذا يعني؟ الظاهر شيء يتكسر تحتك يا بيبي، شيء يتكسر تحتك. اوه البلوكات تختفي. لا والله نطيت، والله نطيت. الفخ ترى فيه طيحه، انتبه. طيب okay عاد تعيين. بسم الله. اركض بعدين اروح بعدين. okay قال لي بمشي وراك. نط. اوه لازم نهوش. حلو. عندك 3 ثواني، اذا ما عديت من ال block اللي انت فيه بينكسر. نطيت في الفخ اللي على اليسار نسيته. يلا قاعد اسويك على تعيين. خلصت؟ ايه. okay يا رب يا كريم. اوه one block jump. مشكلة one block jump وقفت. والله نطيت. الفكرة رهيبة بس تحس الفخ مخرب ما ادري ليش. okay jump fatigue. والله jump fatigue. 2 okay فخ يا ساتر. بهوشك الفخ. ها وصلت؟ yep. روح كذا يلا. لا قل لي قلت one block jump انت بس. لا تحمست. نوقف على اخر واحدة. ما عليه اجيك الحين على طول. هاي الثانية يلا. الثالث. بسرعة. okay عزه هنا. عرفت مراحل عزه صح؟ yep. يلا الحين ندور ايش يسمونه؟ الغاز. حلو. طيب في غرفة، عندي شك في غرفة. أنا أحس إنه حاطه يجربك بس. أوه احرق. احراق. أوه. wow. اصبر هنا في كيكة. أوه كزيوم. ما تخلص. أوه تحتها فطر. okay خلاص. والله رهيب الفكرة يا أخي. والله رهيبة. okay. فكرة إنك تحترق هذه. okay. كذا ما راح تموت. اسمع تشقم تشقم. افا انت heal ك ما نقص اهم شيء صح؟ كم heal ك؟ يمديك تنطه حتى لو بدون ما هوش ولا. ايوه صوت الفخ قوي مرة قوي يروع. okay عطى قنبلة. قنبلة بسرعة. اوه قنبلة. اوه في رقم هنا -10، مكتوب هنا -10، وهنا مكتوب -20. اوه وين الرقم؟ 20 هنا. 20 ناقص 10 ناقص 10 صفر. اصبر، 20 ناقص 10 وشو؟ 10 و10 ناقص 0 0. ما ادري ما ادري وش اسوي؟ ما ادري. لا اوه هذا تم قطع السلك. okay صار قطع الاسلاك بس نقطع. وش دخل الارقام؟ طيب يقول لك هنا 20 و10 احمر. يمكن نقطعها على 10، هذه نقطعها على 20. لا ما نقطعها على 20. تم قطع السلك الاحمر. okay وقف كدفته damn. Nice. Okay اذا عجبتك مراحلي ستجد اكثر من 8 مابات الغاز مبتكره على حسابي عزه. ايش دعوه عزه؟ ايش دعوه؟ Okay الحين نروح عند حبر، عندك 15 ثانية عشان تعدي. الزر يشتغل مؤقت. Okay عرفت الفكرة انت الحين؟ انه يشتغل هذا ويعطيك. Okay لازم نسوي شيء معين. Okay اوه قفل. طيب جو بسم الله. اذا مت تسكر. اي تسكر، سوي عادتين. عادتين. Okay ينقلك يسار. 2000 years later. شوف ينقلك بعدين هنا على طول. حلو صح عليك. Okay Okay اذا ضغطت زر بيفتح احد الابواب بشكل عشوائي، وعلى حظك بتلعب سهل او متوسط او صعب. Okay سهل متوسط صعب. هات الصعب، هاته. بسم الله. سهل يا رب سهل. لا والله صعب، حاطه بالعكس. ودي افتح الابواب الثانية، احس كلها صعب صعب صعب. Locked كلها. يلا القم القم. ترى كلها نفس ال level، طالع الكاميرا. Okay كل الليفلات اللي قبل شوي كلها صعبة. يقول طالع ولا لا تطالع؟ طالع. طيب نرقى، بس نرقى بدون ما نشوف صح؟ اي لازم ترقى وانت طالع. لا تطالع، انا شوف قاعد ارقى بدون ما اطالع. ناظر تحت بس، ناظر تحت. What؟ الكاميرا الثانية بعد. انت ترى بعضها تكون جنبك. والله يا درعمة time ها. والله درعمت انا. لا خلاص خلصت الكاميرا. Okay روح نط. Okay لا اخر. Okay في okay خلينا نطيح هنا. الماء من فوق خلص. تصميم هذا. What؟ اوه Okay ماء سم، اخرج من الماء. Okay اوه الحق الباب مسدس ريفو. مسدس موجود هناك. وين هناك؟ هاي هنا في سهم هنا تعال هنا. Okay يا رجال صب لي حليب اكوتان. ها Stage اكوتان هذا اللي تو خلص. Okay حلو. عصير تفاح خالي من الكحول. هذا stage عبارة عن لغز، حاول تحله. شوف الاشكال يسار اول. Okay يسار. يسار يمين فوق. يسار يمين فوق. Okay وليه يا حبيبي. لا دقيقة شوف قدام كل واحدة ايش فيها. الصنم هذا الراس يقول ثنتين كذا. شوف صدقني هي كذا. شوف كذا. انا صدقني انها كذا. عرفت اسلم. اذا لقيت هذا ترى الثنتين اللي قدامها بتطيح. اذا لقيت الصنم هذاك اخر واحد ترى Okay شفت؟ هذه يمين يسار، هذه زي هنا، هذه تطيح وهذه تطيح. شفت؟ Okay حلو. قلنا هذول الثنتين بتطيح. شوف الثنتين بتطيح قدامك كلها بتطيح. او اللي قدامها معليش، اللي قدامها هذول بتطيح. شفت؟ هذه وهذه الصنم. قلنا هذه وهذه. ايه الصنم هذه وهذه، هذه بتطيح. هذه انت مشيت مشي العشوائي. Okay هذه ثنتين، هذه الثنتين اللي قدام هناك. Okay هنا وهنا. طيب هذه يمين ويسار صح؟ اللي يسارك يمين ويسار، هذه اليسار. Okay حلو خلصناها. لازم okay لازم هناك. لازم على ذيك. الو okay ايش صار؟ What؟ ايش صار؟ ذبحتك اما ذبحتك والله. Okay ما المس شيء. اي والله ما المس شيء. Damn. What؟ والله رهيب. والله damn حلوه. اقسم بالله رهيب. لا قهر. والله رهيب. حلوة والله. Okay، هذا كومان ذي رهيبه. تم تصميم هذا كومان ولا كوتان؟ والله ما ادري. اكوتان كومان هذا. Okay، هذا نجنج. Okay. حلو. Okay، الى درعمت قدام انا. والله لا يعمينا، انا اقول okay. طيب صار يعني بس واحدة يسار. Okay، هذه يسار. What؟ بعيده. بعيد عليك يا ابوي. صح والله، كان يكتب. والله يجوب يعني. عرق عرق عرق. اوه. Okay. انت في واحدة تطق What بعيد. راسك. يا ساتر. كويس. يو، okay. في واحدة بتطق راسك انت. كنا جاني في تيك ذا. Okay، هذه هي اللي تقول. Okay، بعدين كذا، بعدين كذا. خايف، اوف، توني اقول لك خايف اطيح، بغيت اطيح. نج نج يرحب بكم. مكتوب هنا. Okay، اضرب الشجره. نشوف ايش يصير. اوه، impose. اوه، كم واحدة؟ ثلاثة. تجمع واجد مع كل ضربة، damn. اما. والله. اوه، والله جامدة. حلوة. جت الأولى. Okay. Wow، جت الثانية. Okay، ثالثة. وين؟ لا. أوه. الرابع قدامك. اصبر اصبر، هناك هناك، ما معي شيء، ما معي الا اخر واحدة. يا رب اروح، ما تكفي. والله وصل. لا، ليش ما نطيت؟ تكفي. باجي يعطيك. طيب. ما خلاص، بموت حتى لو تجي. Okay، هذا على فوق ولا وش؟ الله. كفو. Okay، والله معي ثلاثة زيادة، تخيل. بيختصر الحين الموضوع كله. كيف؟ ما في فايدة، ما قلق XD. Okay، hi، I am قلق XD. Okay، باركور هنا. يا ساتر، لا، وش ذا؟ والله يزحلق. ال hitbox حقه غريب. يا ساتر. ال hitbox حقه غريب مره. What؟ لازم من فوق زياده. مرة صعب ذا، ما في فايدة، بسم والله الله. ال hitbox غريب مره. Okay، لازم okay، توني بقول لك لازم jump كامل، بس فوق النار بالضبط. حول. Okay، لا يا شيخ، صم القهر. يا زحلقة قهر. يا ساتر، والله العظيم منين طلعت لنا؟ لازم تضبطها بالضبط. Okay، ولا تكملة. لا يا اخي، والله صعب، والله صعب. والله سواليف تهبل، على stage هناك. والله المفروض checkpoint والله. اوف، لازم تلف معها. حرام، ما بقي شيء. 2000 years later. ايوه، بس Okay. وقف لي، وقف لي. طيب، حلو. Okay. اوه، حلو، وصلت، بس قاعد الظاهر في ماسوره بيضاء. اصبر اصبر اصبر، ايوه، بعدين okay. اوه، هذه النزله. حلو. اوه، اخيرا. حلو. Okay، بسم الله، على لف على طول يسار، صح عليك. Okay، nice. شلون؟ ايوه، وصلت. اللفة ذي يسار. لفات صعبة شوي. يا رب، اخيرا. يا ساتر، ما ادري مين. Okay، من تصميم ما ادري مين. خلينا ندخل. اوه، اشوفك وصلت عندي، كفو والله، طلعت تلعب. ايش قصدك؟ الله العظيم. Okay. الغاز. لعبتنا. ها؟ اي والله، شلون؟ ضغطت انت شيء ظاهر. لا، ما لمست ولا شيء، بس. الا بس okay، عشان تفتح الباب لازم تخش مرحلتين يمينك. ابدا من اليمين، يمينك هذه. اوه، هذه كويس، اخوياي وصلوا وهم يبون يتحدونك. Okay، وبعدين؟ ورا ما يبدا سوي respawn. اوه. اوه. ها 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 ها، لا لا ها لا، هلا بي. لا تكفى، لا لا، والله يربك. Easy، جبتها. كم واحدة. Okay، انا خلصت الاولى، خلصت الاولى، تعال الثانيه. Okay، نبي نخلي وضع حماسي اكثر. Okay، بيحط الحين تررن تن تررن تن. Okay، بيفتح الحين 3 2 1. يلا روح. اوه، مع سرعه. لا. Okay. لا اخر واحدة. بسم الله. الله، ها في تكملة، في تكملة فوق، مستحيلة. 2000 years later. حلو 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 حلو، حرام لو راحت. لا يا اخي. طيب طيب، شفتها. يا ساتر يا ساتر يا الله. Okay ناخذ ال flag هنا نرجع. يا الله الحين بخلي الوضع احمس واصعب، انا شكلي بخلي الوضع احمس واصعب. اشوى اشوى. Yep easy. وشو؟ كنت عربية اضغط هنا. لعبة جيدة. عرفت هافانا؟ نغمة هافانا LG، فهمت؟ لعبة جيدة GG. طلع صوت انا كنت ملغيه. بالنسبة سمعنا كمصممين عرب قررنا استبدال GG الى LG لفخرنا باللغة العربية، سنحاول جاهدين على ان نستخدمها كمصطلح جديد فيما بعدنا، ويشرفنا ان تشاركونا في هذه المبادرة. لج احس انها ما ادري لعبة جيدة، نقول كذا لعبة جيدة بعد كل game. ما في الا ججج ججج. عموما بس هيك مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع يعجبكم، يا ريت ما تنسون زر ال like واشتركوا في القناة كنتم مشتركين. ال map نهايته تعبتني صراحة صراحة صراحة، يعني تعبتني مرة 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 تعبتني، فان شاء الله ما تقصروا في الدعم. قناة ريان في ال description، code ال map اللي يبغى يلعبه. شكرا لكم جميعا على فئتين من الانتساب في اخر المقطع، يعني بعد شوي اشوفكم على خير، سلام.